السلام عليكم. من المسائل المهمة جدا في الحوار الإسلامي المسيحي مسألة صلب المسيح. ولو حصل وتحاورت مع أي شخص مسيحي وسألته عن أدلة صلب المسيح يقول لك الإنجيل قال إن المسيح صلب. طيب أنا مش مؤمن بالإنجيل، أنا الإنجيل بالنسبة لي كتاب ملوش قيمة كبيرة. يقول لك لا مش مشكلة، ما احنا عندنا أدلة تانية. إيه بقى اللي هي الأدلة التانية غير الإنجيل؟ الأدلة الخارجية اللي خارج الإنجيل. يقول لك إن احنا عندنا كفن المسيح، الكفن المقدس. أيوة، يعني إيه الكفن المقدس؟ إيه حكايته؟ هيقول لك إن هو عبارة عن قطعة قماش من الكتان، طولها 4 متر ونص تقريبا وعرضها 1 متر فقط، وهي مصنوعة من الكتان، واكتشفت لأول مرة سنة 1354 في فرنسا. أيوة، وبعدين ايه برضو علاقة ده بالمسيح؟ يقول لك لا، ما هو مش اي كفن عادي، ده عليه شخص مصلوب. بيظهر على الكفن من الامام ومن الخلف من الناحيتين صورة شخص مصلوب ومتألم، شخص مصلوب ومتألم وعليه اثار التعذيب. ايوه، برضو ايه اللي عرفك ان ده المسيح؟ ايه اللي عرفك ان الشخص المصلوب ده المسيح؟ ما هو في اشخاص كثيرين صلبوا غير المسيح، لان عقوبة الصلب دي اصلا كانت عقوبة مشهورة ومنتشرة في الأزمنة القديمة. فليه قلت تحديدا ان الشخص المصلوب ده هو المسيح؟ سؤال محتاج تفكير، محتاج كل شخص مسيحي بيؤمن بخرافة وبأكذوبة كفن المسيح أو بالكفن المقدس إن هو يفكر في السؤال ده كويس. إيه اللي عرفك إن الشخص اللي بيظهر على الكفن ده هو المسيح؟ أنت ما تعرفش المسيح شكله كان إيه، ما عندكش أوصافه في الإنجيل وأوصافه من أي طريق مختلف، ما عندكش أي وصف المسيح. فإيه اللي عرفك إن الصورة اللي ظهر على الكفن الأبيض المصنوع من الكتان هي صورة المسيح؟ مفيش دليل على الكلام ده. فأنت بتعتبر الكفن ده اللي هو قطعة القماش دي دليل على المسيح، دليل على موت المسيح وصلبه، مع ان ما عندناش اي دليل واحد ان الشخص اللي تظهر صورته على الكتان هو المسيح نفسه. طب ايه رأيك ان انا هثبت لك ان موضوع كفن المسيح ده مجرد خرافة واكذوبة الكنيسة عملتها عشان تضحك عليك وتخدعك وتثبتك على دينك وعشان تاخد منك الفلوس؟ لان انت كمسيحي هتروح تزور المكان الكاتدرائية اللي موجود فيها الكفن ده في تورينو، هتروح تزور مزار سياحي وهتدفع فلوس عشان تدخل وعشان تزور المكان وتنشط السياحة عندهم. فالكنيسة بتخدعك عشان تثبتك على الدين ده اللي معلوش أدلة وعشان تاخد منك فلوس من وراء زيارتك للمكان ده. انا هثبت لك بدليل ان الكلام ده مجرد اكذوبة معلهاش دليل واحد ان هو من الموضوع ده للمسيح عليه السلام. احنا اتكلمنا بالفعل عن دليل واحد. انا اول دليل ان مجرد وجود صورة شخص على قطعة قماش ما هوش دليل ان ده المسيح، لان عندنا عقوبة الصلب كانت عقوبة منتشرة في الازمنة القديمة، منتشرة في أزمنة كثيرة جدا. في إيه الدليل إن الشخص ده هو المسيح؟ ما عندناش أي دليل إن الشخص اللي تظهر صورته مصلوبة على قطعة الكتان هو المسيح. الدليل الثاني من خلال الإنجيل نفسه، من خلال كتابك المقدس نفسه. يعني كفن ده بتظهر عليه اللي هو كفن المسيح اللي انت بتقول ان هو كفن المسيح، يعني بتظهر عليه صورة شخص مصلوب من الوجه الى القدم، صورة الجسم بأكمله. مع ان الانجيل اللي انت بتؤمن بيه بيقول ان الرأس كانت له قطعة منفصلة عن الكفن، يعني الرأس كانت ملفوفة بقطعة قماش بيسموها منديل وباقي الجسم ملفوف بالكفن. تعالوا بقى نقرأ سوا النص اللي موجود في انجيل يوحنا اصحاح 19 الفقرة 40. فأخذ جسد يسوع ولفاه بأكفان مش كفن واحد. يعني جسد المسيح وفقا لإيمانك اللي هو الإنجيل ده كان مكفن في أكفان مش كفن واحد 4 متر ونص في متر. يبقى انت قدامك حاجتين، اما ان انت تؤمن بالإنجيل ده بالكتاب المقدس ده، واما ان انت تؤمن بالكفن اللي هم قالوا لك عليه ان هو كفن المسيح. ونص تاني في إنجيل يوحنا الإصحاح 20 الفقرة 7 يقول النص: والمنديل الذي كان على رأسه ليس موضوعا مع الأكفان. المنديل اللي كان ملفوف حول الرأس. يعني الكتاب المقدس إنجيل يوحنا 20:7 بيقول إن الرأس كان ملفوف في منديل. فإزاي بقى صورة الشخص ده كله من الرأس للقدم ظهرت على الكفن القطعة واحدة، مع إن الوجه والرأس كانت ملفوفة في قطعة منفصلة وفقا للإنجيل؟ فإما إن أنت تؤمن بالإنجيل ده، وإما إن أنت تؤمن بقصة الكفن دي، وإما إن الاتنين أصلا مجرد أكاذيب ومجرد
تلفيقات وتحريفات لإثبات شيء لم يحدث حقيقة. فالإنجيل نفسه اللي انت بتؤمن بيه ان هو مقدس بينفي أكذوبة كفن المسيح، بيقول لك ان الكلام ده غير صحيح. المسيح وفقا للإنجيل اتكفن بأكثر من قطعة، والرأس كان لها قطعة منفصلة، لكن الكفن المقدس أو كفن تورينو اللي عشان موجود في كاتدرائية تورينو، أو الكفن أو كفن المسيح، هو عبارة عن قطعة واحدة يظهر فيها الجسم بأكمله. طب أنا عاوز أسألك عن حاجة، أنت مش مستغرب إن الكفن ده ظهر فجأة من العدم؟ يعني ظهر لأول مرة سنة 1354 في فرنسا من العدم، محدش اتكلم عنه قبل كده. كتبة الأناجيل ما تكلموش عنه، ما قالوش إن عندنا كفن المسيح. تلاميذ المسيح، الرسل المسيح، تعاليم الرسل، رسائل بولس، القديسين اللي بعد المسيح بفترات، كل الناس دول محدش فيهم اتكلم عن شيء اسمه كفن المسيح. فجأة من العدم ظهر شيء اسمه كفن المسيح فجأة. الموضوع ده مش غريب شوية؟ مش المفروض يخليك تفكر ازاي الموضوع ده حصل فجأة وظهر فجأة من العدم؟ ما كانش له اي وجود تاريخي قبل سنة 1354. فكر، شغل دماغك شوية. تاخد كمان دليل ان الكفن ده مجرد أكذوبة وخرافة الكنيسة بتضحك بيها عليك. طيب خد الدليل ده، دليل علمي مهم جدا. تعرف ان في حاجة اسمها التأريخ بالكربون 14. الخاصية دي او الاختراع ده او المعلومة دي اكتشفها العالم ويلارد ليبي سنة 1949، وحصل على جائزة نوبل بسبب الاكتشاف ده. العلماء بيقولوا ان اي كائن حي سواء كان انسان او نبات او حيوان بيكون داخله نسبة معينة من كربون 14، ولما الكائن الحي ده بيموت، الإنسان أو الحيوان بيموتوا أو النبات بيحصد من الأرض، لما الكائن الحي بيموت بتبدأ نسبة الكربون 14 في الإضمحلال، يعني بتبدأ النسبة دي تقل بكمية معينة. من خلال المعلومة دي العلماء بيقدروا يحددوا تاريخ موت هذا الكائن الحي أو تاريخ حصاد هذا النبات، هذا الزرع. في الحالة اللي احنا بنتكلم عنها، احنا بنتكلم عن نبات ايه؟ بنتكلم عن الكتان، لان احنا في البداية قلنا ان الكفن ده مصنوع من قماش، والقماش ده من الكتان. فالعلماء بيقدروا يحددوا تاريخ الكفن او تاريخ الكتان اتحصد امتى. الكتان ده لو اتحصد في القرن الاول الميلادي فهيكون عندنا دليل قوي ان الشخص ده كان المسيح. هو مش قوي جدا يعني، لان في اشخاص كتير جدا غير المسيح صلبوا. المسيح يعني باعتقادك ان هو صلب، يعني في اشخاص كثيرين جدا صلبوا مش المسيح بس، لكن خلينا نقول ان هو دليل قوي، دليل قوي انه من نفس الفترة الزمنية، ان الكتان ده في القرن الاول الميلادي، على فرض يعني ان هو في القرن الاول الميلادي. قلنا ان ويلارد ليبي اللي هو صاحب الاكتشاف ده او الاختراع ده عمله سنة كام؟ 1949، وحصل على جائزة نوبل. يعني احنا ما بنتكلمش عن حاجة بسيطة يا جماعة، يعني بنتكلم عن اكتشاف له أهمية كبيرة جدا في تاريخ البشرية وفي العلم. بيقدروا من خلاله يحددوا تاريخ المخطوطات، تاريخ البردي، تاريخ الآثار المحنطة وغيره. العجيب بقى والطريف ان الكنيسة رفضت تماما إجراء فحص الكربون 14، مع ان الفحص ده هينهي الموضوع تماما، هيثبت ان الكفن ده للمسيح. ده لو كان للمسيح فعلا يعني هيحدد لنا تاريخ حصاد هذا الكتان المصنوع منه الكفن. الكنيسة من سنة 1949، يعني من وقت اكتشاف خاصية كربون 14، الكنيسة رفضت تماما إجراء الفحص على الكتان، مع ان احنا مش محتاجين غير 10 سنتي، يعني قصاصة صغيرة جدا من طرف الكفن، ونقدر العلماء يقدروا من خلالها يحددوا تاريخ الكتان ده. بيفحصوها في المعامل ويحددوا الكتان ده تم حصاده في اي عام. الكنيسة رفضت تماما، مع ان احنا عندنا يا جماعة بنتكلم عن كفن 4 متر ونص طول ومتر عرض، يعني انت لو اخدت قطعة صغيرة من الجانب مش هتؤثر في اي شيء. 10 سنتي بس هيقدروا من خلالها يثبتوا المسألة، يثبتوا ان الكفن ده كان في القرن مثلا الاول ميلادي، الثاني ميلادي، الثالث ميلادي، وهكذا. الكنيسة رفضت تماما، حتى ان جوزيف فيتزماير اللي هو قسيس كاثوليكي امريكي مشهور تعجب من الموضوع ده، وقال ان الكنيسة كتب يعني في تفسيره على انجيل لوقا
سنة 1985، يعني من 1949 لحد 1985، والكنيسة بترفض تماما إجراء فحص الكربون على الكفن. فيتزماير مستغرب جدا، بيقول إن الكنيسة لحد دلوقتي رافضة، مع إن الموضوع ده موضوع محوري وموضوع هينهي الحوارات والنقاشات والجدالات اللي حول الكفن، هينهيها بطريقة كبيرة جدا. الكنيسة رافضة الكلام ده. الراجل يعني كان تقريبا كان بيلطم يعني في الكتاب وهو بيكتب في تفسيره على انجيل لوقا، كان مستغرب جدا. وبعدها مباشرة بيقول ايه؟ الكلام ده كتبه سنة 1985. بعدها مباشرة بيقول حتى لو ثبت ان الكفن ده من القرن الاول الميلادي، فاحنا ما عندناش دليل برضه ان الكفن ده للمسيح. حتى لو هو كان من القرن الاول الميلادي، فاحنا ما عندناش دليل ان الكلام ده او ان الكفن ده كان للمسيح، لان في اشخاص كثيرين صلبوا. ده كلام جوزيف فيتزماير، القسيس الكاثوليكي الامريكي المشهور المعروف. يبقى احنا بنتكلم من سنة 1949 اللي هو اكتشاف الكربون 14 او التأريخ بالكربون 14، لحد سنة 1985 والكنيسة بترفض الموضوع ده رفض تام، لحد ان علماء المسيحية نفسهم بيستغربوا الموضوع ده. بقول لك 10 سم بس يا جماعة، احنا مش محتاجين كمية كبيرة يعني، مش هناخد الكتان كله ونبوظه يعني، محتاجين 10 سم بس. قصلنا قطعة صغيرة كده من جنب الكفن وهنعمل عليها الفحوصات ونخلص يعني، الموضوع مش معضلة. وبعدين بقى سنة 1989 والتاريخ بالكربون 14 مكتشف 1949، يعني بعدها بتقريبا 39 سنة، الكنيسة أخيرا وافقت، قالت خلاص يلا خدوا بقى قطعة كتان وافحصوها وقولوا لنا بقى النتيجة ايه. فعلا أخدوا قطعة كتان وأرسلوها ل3 معامل مختلفة، واحد في سويسرا، وواحد في الولايات المتحدة الأمريكية، وواحد في بريطانيا. ظهرت النتيجة بعد 6 شهور. المعامل أرسلت النتيجة وقالت يا جماعة الكفن ده هو كفن من القرن الأول الميلادي. لا بنهزر والله، لا، قالوا الكفن ده من سنة 1260 إلى 1390، يعني من إطار زمني في الفترة دي من 1260 إلى 1390 ميلادية. يعني الكفن ده الكتان ده مصنوع أو محصود من الأرض في الفترة الزمنية دي، يعني بعد المسيح بتقريبا 13 قرن من الزمان. طبعا النقطة دي أنهت الموضوع تماما، أصبح كفن المسيح اسمه كفن تورينو، المكان اللي هو موجود فيه حاليا بيقولوا عنه كفن تورينو. مبقاش حد من العلماء إلا قلة قليلة جدا بيقولوا عنه كفن المسيح أو كفن المقدس، إلا طبعا نصارى العرب أغلبهم مع الأسف ما بيقرأش، والكنيسة بتتعمد هذا الأمر وبتتعمد التضليل، ومفيش حد من علماء الكنيسة بيطلع يقول لهم يا جماعة ده مش كفن المسيح، ده العلم أثبت إن الكتان ده محصود في القرن ال13 أو ال14 الميلادي. يا جماعة ده مش من القرن الأول والله، ده من القرن ال13 أو ال14 الميلادي. احنا بنتكلم عن إيه؟ عن حصاد الكتان، يعني الكتان ده اتشال من الأرض سنة 1260 إلى 1390 في الإطار الزمني ده. فإحنا بنقول إن الفترة دي تم فيها تزوير هذا الكفن أو تم فيها عمل هذا الكفن لخداع المسيحيين البسطاء الذين مع الأسف يصدقون أي شيء تقوله الكنيسة. خلونا بقى نلخص الفيديو عشان الناس اللي تاهت مننا. قلنا إن أول دليل على إن الكفن ده ما فيهوش دليل ان هو للمسيح، اول دليل ان احنا ما نعرفش اصلا ان شكل المسيح ايه اللي عرفك ان الشخص اللي تظهر صورته على الكتان هو المسيح؟ ايه اللي عرفك؟ ما فيش دليل. النقطة الثانية ان الكفن ده ظهر من العدم، ظهر فجأة سنة 1354 في فرنسا، ومالوش اي ذكر في الاناجيل ولا في كتابات الرسل او في كتابات القديسين الاوائل او في كتابات المسيحيين الاوائل، ظهر فجأة من العدم سنة 1354. النقطة الثالثة إن الأناجيل نفسها إنجيل يوحنا تحديدا بينسف موضوع كفن المسيح ده، لأن إنجيل يوحنا بيقول إن المسيح وفقا للإنجيل، يعني مش اعتقادنا كمسلمين، إنجيل يوحنا بيقول إن المسيح كان مكفن في أكثر من قطعة، وإن الرأس كان لها قطعة منفصلة، لكن كفن المسيح أو كفن تورينو اللي بيضحكوا بيه على المسيحيين عبارة عن قطعة واحدة، والقطعة دي تظهر عليها رأس الشخص ده. فازاي تظهر عليها رأس الشخص والرأس كانت ملفوفة في منديل لوحدها؟ الدليل الأخير اللي أنهى الموضوع تماما هو دليل التأريخ بالكربون 14. بعد ما الكنيسة كانت رافضة لفترة طويلة جدا، الكنيسة أخيرا وافقت، وطلعت النتيجة إن الموضوع ده أو إن الكفن ده في القرن ال13 أو ال14 الميلادي. الموضوع انتهى تماما. حاولت إن أنا أبسط الموضوع قدر الإمكان
وأسهله للناس قدر الإمكان، وأضع في نفس الوقت المراجع على الشاشة وأنا بتكلم، وممكن نحطها في وصف الفيديو برضو إن شاء الله. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وتنشروه بين أصدقائكم، وتعملوا سبسكرايب للقناة عشان توصلكم بقى الفيديوهات، وتتابعونا في صفحتنا على الفيسبوك، صفحة قناة البينة لمقارنة الأديان والرد على الشبهات. ولو حابين تدعمونا ممكن من خلال باتريون، والرابط في وصف الفيديو. وما تنسوناش من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.